هنلاقي قبل الصرح الأول المقصورة اللي عملها القائد الروماني أوريليوس قائد الحمية الرومانية من عصر الإمبراطور أغسطس. وكانت المقصورة مبنية من الطوب اللبن، وهو بنى المقصورة دي للإله إيزيس، وده عشان الإله إيزيس كانت مقدسة هي والإله حتحور من أيام العصر الروماني، وعشان كده هنلاقي إن الإله حتحور كان لها معبد هنا كمان، لكن لم يعثر له على أثر وما لقيناش له أي بقايا. وحسب كلام الأثريين إن وجدنا له أساسات، وأثناء الحفر سنة 54 لقيوا تمثال بتاع الإله إيزيس الموجود حاليا، لكن ما لقيوهوش في مكانه، لقيوه مرمي بره وبعد كده أعيد لمكانه في داخل المعبد. وهنلاقي على الحيطة على جدار المقصورة النص التكريسي باللغة اليونانية على كتف الحيطة في اللوح من فوق عتب الباب مباشرة، واللي بينص على تكريس المقصورة دي للإله إيزيس، وإن التمثال ده لها كمان. لما ندخل ناحية الصرح الأول هنلاقي مسلتين قدام الصرح مباشرة، واللي أنشأهم الملك رمسيس الثاني من الجرانيت الأحمر. والمسلتين دول ليهم أهمية كبيرة جدا عشان بيسجلوا اسم معبد الأقصر. أما على الصرحين اللي ورا المسلتين هنلاقيه بيصور لنا منظر معركة قادش، ونقرأ لحضراتكم المسجل على المسلتين من الأعلى للأسفل. فهنقرأ من الصف الأعلى: ملك الجنوب والشمال سيد الأرضين رمسيس الثاني ابن رع سيد التيجان رمسيس الثاني، لقد شيد هذا الأثر العظيم أثرا خالدا في إبتريسيت اللي هو طبعا اسم معبد الأقصر سيد الأرضين رمسيس الثاني، عندما شيد هذا الأثر لمن أنجبه أبيه الإله رع الذي أبدع جماله. ونقرأ برضه في الصف الأوسط: لقد صنع هو هذا الأثر العظيم الإله آمون رع عندما أقام له مسلتين عظيمتين من الحجر الشديد الصلابة لأبيه لتدوم إلى الأبد في معبد آمون رع في بيت آمون. طبعا يقصد كلمة في بيت آمون اللي هو معبد الأقصر. نكمل بعد النص اللي قريناه إنه كان بتوجد مسلتين، واحدة منهم موجودة طبعا والتانية نقلت لباريس في عهد الملك محمد علي باشا سنة 1816، وأقيمت هناك سنة 1826، وأخذنا طبعا في مقابلها الساعة اللي موجودة في قلعة محمد علي.